المهم انا من الصباح انا كنتسنى ولادي يجيو، ولادي ما جاوش. البوفيه صوتو الاميره، اميره ما جاتش. جيت لهم cadeau d'anniversaire. المهم انا هادي 15 يوم ما شفتهمش، ما جابهمش حيت ما يقدرش، حيت الام ديالو ما بغاتش انه يجيو، ما يقدش. شوفوا، تزوجوا اي نوع، تزوجوا السكيري، تزوجوا الحشيشي، تزوجوا، ما تزوجوش واحد ما بغاوكمش عائلته، ما تزوجوش، ما تزوج بصحه. هادشي حيت غتعيشوا داكشي اللي كنعيشو انا دابا، هادشي اللي كنعيش انا دابا هو اللي غتعيشوه. حيت واخا ولادك، حيت واحد الشخص غيقول لهم لا ما بغيتهاش تمشي تشوف، ما غاديش يجيو يشوفوا ولادي، ما غنشوفهمش ولادي، ما جاوش ولادي. شريت لولادي ال cadeau، شريت لهم كلشي، وجدت انا فرحانة حيت انا ولادي غيجيو عندي، ولكن ما جاوش. شوفي، ما عمري غنسمح لك في حياتي. شتي خديتي ولدك وولادي، خديتيهم بجوج، كون غير بقات في ولدك يمشي ولدك، ولكن ما يمشيوش ولادي. انت خديتي ولدك وخديتي ولادي، ما غنسمحلكش، ما غنسمحلكش. عرفتي ما عرفناش شكون فينا غيسبق، ولكن عرفتي غنجي فوق قبرك وغادي نقول لربي هاد السيدة هي اللي حرمتني من ولادي، هي اللي حرمتني من ولادي، وهي اللي خلات قلبي كيتقطع. انا دابا كغنبكي، غنعس كنبكي، ماشي مشكل، ولكن عند الله تلتقي الخصوم، وعند الله تلتقي الخصوم. انا خصيمتك غدا امام الله، وما غنسمحلكش. شتي ولو ما نعرف شكون يجي، ما غنسمحلكش على هاد الكيه اللي راكي كويتيني. خديتي ولدك وولادي، خديتي كلشي، ضربتي لي في كلشي، ما خليتي لي حتى شي حاجة. ما نسمحلكش لو كان تبقى بين. وعقلي على هاد الكماره، حيت غتبقى حياتي كاملة وانا كنعس كنقول لك حسبي الله ونعم الوكيل. خذ لي يا ربي حقي، خذ لي حقي وهاد العذاب وهاد الشوى اللي كنتشوى على ولادي. انا كنتشوى على ولادي، كنتشوى على ولادي، وما غنسمحلكش. خديتي كلشي، خديتي ولدك وولادي انا. ولادك خديتي، فهمنا، ولادي انا علاش؟ ها علاش ولادي انا تاخديهم انت؟ علاش انا نولدهم وانت تاخدي ولدك وولادي؟ علاش؟ علاش؟ ها انا عارفك غتكوني كتشوفيني، ما نسمحلكش، ما نسمحلكش ولو تبقى بينك وبين الجنه، انا ما غنسمحلكش. عقلي على هضرتي، ونهار غتموتي غتلقيني فوق قبرك، فوق قبرك كنقول لك انا اللي شويتيني على ولادي، وما غنسمحلكش، وما غنسمحلكش، وما غنسمحلكش ولو ما عرفت شنو يكون، وربي بيناتنا.